السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. كما راكم تشوفوا، اليوم جبنا لكم quatre modèles تاع les salons: le salon repose-tête، le salon Chesterfield، و le salon انيق، و le salon سلطان. هاد les salons كامل راح ندير لكم فيديو عليهم مع الاخ حليم، ريحوا معانا. السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما كاين جديد. اليوم ان شاء الله راح نضربوا جولة في محل اثاث ثقه، راح نوريكم les produits تاع les salons واش كاين جديد، وان شاء الله يكونوا نالوا الاعجاب. خاوتنا نبداكم بالاول هذا، بسم الله. هذا le salon اللي يخدم ب repose-tête، فيه 6 places، مخدوم بال faux cuir خاوتنا. les pieds تاعو بال fer forgé، ال matelas تاعو مخدومة بال D30، deux places تاعو فيهم deux repose-têtes، deux places كذا ومثليه، و une place هايلكم خاوتنا. و la finition في محل اثاث ثقة هذه حاجة معروفة خاوتنا، فيها les accoudoirs تاعها الله يبارك خاوتنا، مخدوم الداخل كاع bois rouge. La finition راكم تشوفوا على المباشر خاوتنا، شوفوا هاي لكم la finition تاعو، خياطات اتقان الله يبارك خاوتنا. والسعر تاعو هذايا ليلة دايرينو ب 14800، فيه النقل على 58 ولاية. روحوا لل deuxième salon. Deuxième salon هذا معروف في محل اثاث ثقه، هذا هو Chesterfield. ال matelas تاعو مخدومة بال HR، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. لهنايا les pieds تاعو مخدوم كاع bois hêtre، الداخل مخدوم بال bois rouge. La finition شوفوا الله يبارك خاوتنا، حاجة الله يبارك. Les jetés تاعو مخدومين ب la ouate الداخل، فيهم double face، حاجة fort خاوتنا. هذا Chesterfield، les couleurs le choix ليكم، اي couleur تعجبك في محل اثاث ثقة حنا نوفروها لك خاوتنا. Chesterfield هذايا السعر تاعو رانا دايرينو ب 17800، فيه النقل على 58 ولاية خاوتنا. نزيدو نروحو troisième salon. Troisième salon انيق، هذا اللي خرج ثاني تحفة الله يبارك، فيه 7 places، toujours ال matelas تاعو مخدومة بال HR. هنا les accoudoirs، la carcasse هنا مخدومة كاع bois hêtre، فيه design شباب بزاف الله يبارك، soit 3 places ولا 2 places خدمة واحدة. وال une place تاعو ثاني خرجت تحفة الله يبارك خاوتنا، فيه pieds gazelle motif الله يبارك. والسعر تاعو رانا دايرينو 23800، فيه النقل حتى 58 ولاية. نزيدو نروحو للصالون سلطانه اللي خرج بزاف شباب قوة الله يبارك. La couleur تاعو ما نحكيلكمش، فيه 3 places تاعو l'encadrement هنايا مخدوم كاع bois hêtre. 3 places تاعو درنا له 4 pieds، pieds gazelle toujours bois hêtre. ال matelas تاعو مخدومة بال HR، حاجة من نوع الرفيع. Deux places تاعو كذا ومثليه، l'encadrement مخدوم كاع bois hêtre، فيه 3 pieds بالاسانيك pieds gazelle، حاجة من نوع الرفيع. وال une place تاعو ثانيك خرجت تحفة الله يبارك خاوتنا، خدمة متقونه. عندك les jetés تاعو مخدومين حاجة fort، فيهم double face ب la ouate الداخل خاوتنا. هذا السلطانه اللي فيه table basse وفيه deux tables de coin، حاجة من رافع كاع bois hêtre. والسعر تاعو انا دايرو ب 23800، فيه النقل على 58 ولاية خاوتنا. كيما عودتكم اثاث ثقة دائما كاين جديد ويوميا كاين جديد. اي حاجة حبوا تعرفوها اتصلوا بنا على الارقام وحنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. واش نقول لكم؟ نقول لكم بعد الكلام كاين سلام.